love you. Boss, I love you. احنا هلا مع اسامة وانس. يا هلا والله. حتعملنا اسئلة واجوبه. اسمع، الفيديو الجاي حنعمل Q and A وسؤال وجواب معهم، فجهزوا لي اسئلة بالكومنتات وان شاء الله بنحاول نرد عليكم قد ما كل ما كثرت الفضايح بيكون لا. خليكم ناس كويسين، okay؟ خلص، بلا تمام. لكم اسالونا شو لوني المفضل، شو شكلي، يعني هيك شغلات حلوة. اسئلة قبل الشهرة وبعد الشهرة اللي بدكم اياه. لا انس، انت ما حتخليني انزل فيديو من وراك. انا ما حخليك لا انت ولا اسامة تنزل فيديو. لا انا ولا اسامة. ولا اسامة. افا. انا عامل schedule على 6:30، حبيت او ما حبيت. ايوه معك وقت، انا عامل على 5. صغير. حتزعل. خلاص يعني انت قول لهم عشان ما اتبهدل انا. يا جماعة هو قرر ياجلكم الفيديو لبكرة. لا 6:30. لا. تبعي okay لا. كذاب. انا شوف انا رايي على الساعة 6 تعوا عندي. ايوه بس يخلصوا بيجوا عنا. لو خلصوا مين فيهم بيلحق اول؟ ايوه مين؟ عادي انت اسامة التحلاي 4 دقائق بعدين بيجوا عندي. 6:30 بس كم دقيقة الفيديو؟ 4 دقائق. خلص انا 12، انا 10. فوت فوت لجوا، فوت، تعال تعال فوت. هلا المفروض انه بلشت وجباتي وخلص انه diet وقصص وحركات، بس اجوا الشباب. شو انت لو ورجيتهم شو طالب انت؟ يا جماعة لحظة اقول لهم، طلبنا اول شيء شيء ست برجرات، طيب شوي بيقول لي جوعان ما جوعان، زادهم 12 برجر، والله والله 12 برجر. والله والله على الجوع طلبت 12 برجر. لا بده يسلخ وحده على الطريق، عرفتوا كيف؟ بعدين الباقي يعني بكملها بعدين. ان شاء الله ما يكون الكابتن بس عم يحضرني. الكابتن بيحضرك؟ والله. طيب تعال ركز معي، لازم نزل ستوريات حلوة، اصحابي بكندا يفكروني مبسوط. اوه. طيب معناته ركز لازم معي. ناخذك اماكن حلوة معناته. والله في حريم، قصدي في شباب. في شو شباب؟ بدك شباب انت؟ انت بدك حال نسوان. انت نسوان. انت بكندا ما في نسوان؟ قدن قدن تعال. قال عامل diet، ورجينا ال diet يا غيث حبيبنا، ورجينا. oh boy، هذا diet، هذا diet يا جماعة. هال story كله مشان نورجيكم سيارة غيث، ما شاء الله ما شاء الله. طلعوا قال تعال نفتح الاكل، قال لي تعال نعمل حالنا عم نفتح الاكل وورجيهم السيارة تبعي. ما شاء الله ما شاء الله غيث، شو السيارات الحلوة هي؟ هاي سيارتي. انت بتعرف شو ناقصك بس هلا؟ عروس. اوه. Family channel، family channel. عن جد. هذا story عادي جدا، ما في اي شيء جديد يعني. المشكلة الدنيا شوب كثير. الدنيا شوب يا عيني يا عيني، شوف الإضاءة كيف من هون، يا سلام. الله الله، بلش نزل بس. Normal 36.5 centigrade.